أهلا بكم يا عشاق السيارات. دعونا ننسى قليلا محركات الاحتراق الداخلي والشواحن التوربينية. سنتحدث اليوم عن السيارات الكهربائية، وتحديدا عن تكنولوجيا البطاريات التي تتطور بسرعة البرق. هذه التكنولوجيا ليست مجرد بديل، بل هي ثورة حقيقية في عالم السيارات. وفقا لتقارير من مؤسسات بحثية رائدة، نشهد الآن مدى سير للسيارات الكهربائية يذهل عشاق السيارات التقليدية، حيث تصل إلى 800 كيلومتر بشحنة واحدة. هذا يعني أنك تستطيع السفر لمسافات طويلة دون الحاجة إلى القلق بشأن إعادة الشحن. نعم، لم يعد هناك قلق من المسافة، وانتهى زمن الانتظار الطويل في محطات الشحن. مع تزايد عدد محطات الشحن السريعة، أصبح من السهل العثور على مكان لشحن سيارتك في أي وقت. تكنولوجيا الشحن السريع الجديدة تمكن من شحن بطارية سيارتك في وقت قصير جدا، في غضون دقائق قليلة يمكنك الحصول على شحنة كافية لمواصلة رحلتك. نحن نتحدث عن قوة حقيقية. لا يقتصر الأمر على إنقاذ الكوكب، مع أن هذه ميزة رائعة، بل يتعلق الأمر بالأداء والراحة، وحتى بالإثارة بعض الشيء. السيارات الكهربائية توفر تجربة قيادة سلسة وهادئة، مع تسارع فوري وقوة لا تضاهى. مستقبل السيارات كهربائي ويبدو رائعا حقا. مع كل هذه الابتكارات، نحن على أعتاب عصر جديد من التنقل المستدام والفعال. الآن لنتحدث عن القيادة الذاتية. وفقا لتقرير صادر عن معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا، تتطور تكنولوجيا القيادة الذاتية بسرعة مذهلة، والأمر لا يقتصر على السماح للسيارة بقيادة نفسها على الطرق السريعة المملة. نحن نتحدث عن أنظمة قادرة على القيادة في شوارع المدينة والركن التلقائي، وحتى توقع المخاطر قبل وقوعها. كما أشار تقرير صادر عن الإدارة الوطنية لسلامة المرور على الطرق السريعة، تخيل عالماً تختفي فيه الاختناقات المرورية وتصبح الحوادث نادرة. بالطبع لا تزال هناك بعض التحديات. وفقا لتقرير صادر عن جامعة ستانفورد، تشمل هذه التحديات القضايا القانونية والأخلاقية. لقد رأينا جميعا عناوين الأخبار عن حوادث القيادة الذاتية، ولكن الإمكانيات لا يمكن إنكارها. طرق أكثر أمانة، وتنقل أكثر سلاسة، وربما حتى فرصة لقيلولة أثناء ساعة الذروة. أنا أوافق. السيارات الكهربائية لا تقتصر على البطاريات الكبيرة والقيادة الذاتية، إنها مليئة بالتكنولوجيا الذكية.
وفقا لتقارير من مصادر موثوقة مثل وكالة حماية البيئة الأمريكية، فإن أنظمة إدارة الطاقة المتطورة تستغل كل جزء من طاقة البطارية بكفاءة عالية. تخيل أن لديك مساعد سائق يحلل أسلوب قيادتك ويراقب ظروف حركة المرور ويأخذ حتى الطقس في الاعتبار، كل ذلك لتحسين استهلاك الطاقة وزيادة مسافة القيادة. هذا ما تؤكده دراسات من معهد ماساتشوستس للتكنولوجيا. ولا ننسى نظام الكبح المتجدد الذي يلتقط الطاقة أثناء الكبح ويعيدها إلى البطارية. وفقا لمجلة ساينتيفيك أمريكان، هذا النظام يمكن أن يزيد من كفاءة السيارة بنسبة تصل إلى 20%. إنه بمثابة دفعة صغيرة في كل مرة تضغط فيها على الفرامل. رائع، أليس كذلك؟ أما الآن أيها المستثمرون، استمعوا جيداً. نحن على أعتاب ثورة جديدة في عالم السيارات. سوق السيارات الكهربائية يشبه سباقاً، وقد انطلقت إشارة البدء بالفعل. السيارات الكهربائية ليست مجرد موضة عابرة، بل هي مستقبل النقل. نحن نتحدث عن تحول هائل في صناعة السيارات، ومن يستثمر مبكراً سيحقق أرباحاً طائلة. هذا التحول يشمل كل شيء من التصنيع إلى التكنولوجيا. الاستثمار في شركات السيارات الكهربائية لا يقتصر على المراهنة على مستقبل أكثر اخضرارا، بل هو دعم لثورة تكنولوجية. هذه الشركات تعمل على تطوير تقنيات جديدة تجعل السيارات أكثر كفاءة واستدامة. يشبه شراء أسهم في شركة آبل عندما كانت مجرد شابين يعملان في مرآب. الشركات الناشئة اليوم قد تكون عمالقة الغد. الأمر لا يقتصر على الشركات الكبرى. الشركات الصغيرة تلعب دورا حيويا في هذا المجال. هناك أيضا عدد لا يحصى من الشركات الصغيرة التي تطور تقنيات متطورة، من تحسين أداء البطاريات إلى تطوير أنظمة الشحن السريع، من مواد البطاريات إلى البنية التحتية للشحن. كل هذه الابتكارات تساهم في تسريع التحول نحو السيارات الكهربائية. إنها فرصة ذهبية، وهناك مجال كبير للمستثمرين الأذكياء لتحقيق ثروة. لا تفوتوا هذه الفرصة الفريدة. القسم الخامس: حلم الحكومة الكهربائي، الحوافز الحكومية ومستقبل أكثر اختضارا. تقدم الحكومات حول العالم وخاصة في الولايات المتحدة مجموعة من الحوافز والسياسات التي تهدف إلى جعل السيارات الكهربائية في متناول الجميع. نحن نتحدث عن الإعفاءات الضريبية والحسمات وحتى الدعم لتركيب محطات الشحن المنزلية. وفقا لمصادر موثقة مثل وكالة حماية البيئة الأمريكية،
فإن هذه الحوافز ليست فقط لتشجيع استخدام السيارات الكهربائية، بل هي جزء من استراتيجية أوسع لمكافحة تغير المناخ. مع تشديد لوائح الانبعاثات، ستصبح هذه الحوافز أكثر جاذبية. لذا إذا كنت تفكر في اقتناء سيارة كهربائية، فهذا هو الوقت المناسب. لن تساهم في حماية ففحسب، ستوفر أيضا الكثير من المال. إنها صفقة رابحة. القسم السادس: عملاء تسلا والمنافسون. نظرة على اللاعبين الرئيسيين. لنتحدث الآن عن الشركات الرائدة في هذا المجال. أولاً، لدينا تسلا. سواء أحببتهم أو كرهتهم، لقد أحدثوا ثورة في عالم السيارات. لكن تسلا لم تعد اللاعب الوحيد في المدينة. استيقظت شركات صناعة السيارات التقليدية أخيراً. لدينا الجميع من فورد وجنرال موتورز إلى فولكسفاجن وتويوتا، ينتجون نماذج كهربائية تنافس تسلا. ولا ننسى الشركات الناشئة مثل ريفيان ولوسيد، التي تنافس الشركات الكبرى بتصاميمها المبتكرة وتقنياتها المتطورة. إنها معركة قوية، ونحن المستهلكون الفائزون الحقيقيون. القسم السابع: شحن إلى الأمام. التغلب على عقبات البنية التحتية. الآن لنتناول التحدي الأكبر: محطات الشحن. أحد أكبر التحديات التي تواجه الانتشار الواسع للسيارات الكهربائية هو نقص البنية التحتية للشحن. نحتاج إلى المزيد من محطات الشحن، ونحتاجها الآن. لحسن الحظ، بدأت الحكومات والشركات الخاصة في فهم الرسالة. وفقاً لتقرير صادر عن وكالة الطاقة الدولية، فإن الاستثمار في شبكات الشحن العامة يتزايد بسرعة. التقرير يشير إلى أن عدد محطات الشحن السريع تضاعف في السنوات الأخيرة. نحتاج إلى محطات شحن في المدن والضواحي وعلى طول الطرق السريعة. بالإضافة إلى ذلك، يتم تطوير تقنيات جديدة مثل محطات الشحن بالطاقة الشمسية لتلبية الطلب المتزايد. من خلال هذه الجهود المشتركة، يمكننا التغلب على عقبات البنية التحتية ودفع عجلة التحول إلى السيارات الكهربائية. القسم الثامن: استعدوا للمستقبل. التأثير التحويلي للسيارات الكهربائية. وفقاً لتقرير صادر عن وكالة حماية البيئة الأمريكية، السيارات الكهربائية تساهم بشكل كبير في تقليل انبعاثات الغازات الدفيئة. هذا التحول لا يقتصر على استبدال محطات الوقود بمحطات الشحن، إنه يتعلق بتحول جذري في طريقة تفكيرنا في النقل. إنه يتعلق بهواء أنظف وشوارع أكثر هدوءاً ومستقبل أكثر استدامة. السيارات الكهربائية ليست مجرد وسيلة نقل، بل هي رمز للتقدم والتكنولوجيا الحديثة التي تساهم في تحسين جودة حياتنا اليومية. تخيل عالماً لم تعد المدن فيه تختنق بالدخان،
حيث يمكننا التنفس بحرية والاستمتاع بجمال الطبيعة دون عوائق. وفقا لدراسة من معهد الموارد العالمية، يمكن للسيارات الكهربائية أن تقلل من تلوث الهواء بنسبة تصل إلى 50%، حيث الصوت الوحيد الذي تسمعه هو صوت الرياح وأنت تقود سيارتك الكهربائية. هذه التجربة الهادئة تعيد تعريف مفهوم القيادة. تقرير من جامعة ستانفورد يشير إلى أن السيارات الكهربائية يمكن أن تقلل من التلوث الضوضائي في المدن بنسبة تصل إلى 70%. إنه مستقبل يستحق السعي لتحقيقه، والسيارات الكهربائية تمهد الطريق. إنها ليست مجرد وسيلة نقل، بل هي رؤية لمستقبل أفضل وأكثر استدامة. وفقا لتقرير من وكالة الطاقة الدولية، من المتوقع أن تشكل السيارات الكهربائية 30% من إجمالي السيارات بحلول عام 2030. الأمر لا يتعلق فقط بالبيئة. السيارات الكهربائية تمثل قفزة نوعية في التكنولوجيا والابتكار. تقرير من شركة ماكنزي يشير إلى أن السيارات الكهربائية يمكن أن تساهم في تقليل تكاليف النقل بنسبة تصل إلى 40% على المدى الطويل. تتمتع السيارات الكهربائية أيضاً بإمكانية خلق وظائف جديدة وتعزيز الاقتصاد وتوفير فرص عمل في مجالات جديدة ومتنوعة. وفقاً لتقرير من بلومبرغ، من المتوقع أن تخلق صناعة السيارات الكهربائية أكثر من 10 ملايين وظيفة جديدة بحلول عام 2030، وتقليل اعتمادنا على الوقود الأحفوري. إنها فائدة للجميع باستثناء شركات النفط ربما. السيارات الكهربائية تمثل بداية جديدة لعالم أكثر نظافة واستدامة. تقرير من وكالة الطاقة الدولية يشير إلى أن السيارات الكهربائية يمكن أن تقلل من استهلاك النفط بنسبة تصل إلى 25% بحلول عام 2040. القسم التاسع: الطريق الكهربائي. أمامنا التحديات والفرص. الطريق إلى مستقبل كهربائي ليس خالياً من العقبات. لا يزال يتعين علينا التغلب على تحديات مثل مدى البطارية، البنية التحتية للشحن، وتكلفة السيارات الكهربائية. وفقا لتقارير من مصادر موثوقة مثل وكالة الطاقة الدولية، فإن تحسين مدى البطارية يعد من أكبر التحديات، كما أن تطوير بنية تحتية شاملة للشحن يتطلب استثمارات ضخمة وتعاونا بين القطاعين العام والخاص. ومع ذلك فإن الفرص هائلة. التطورات التكنولوجية السريعة والدعم الحكومي المتزايد يشيران إلى مستقبل مشرق للنقل الكهربائي. لذا استعدوا، ثورة السيارات الكهربائية هنا، وستكون رحلة رائعة.